Connexion كاينه. السلام عليكم. فيديو جديد عاود، فيديو تاني على التوالي pour البدعية اللي دخلت دروك. هضرنا على قبيلة، درنا لكم فيديو تاع les draps ودروك فيديو جديد على البدعيه. C'est bon، نبداو. دقيقة، شوف الغالي، زعما غالي التليفون تاعي. صح، المهم دابا نحط تما الاخرى. طيب، هاي غادي نبعد حلها. مرحبا بكم، فيديو جديد. بدعيه، هاي البدعية جديدة اللي دخلت، هذه كنا نقراو فيها في شعال، راهي وجدت ما شاء الله. بدعية شابه جبلية شابه بزاف، بالشبوبه بال poche هنايا Louis Vuitton، poche تاني هنا Louis Vuitton، جي demi satin و demi crêpe، tissu شباب بزاف ولا اروع. موديل جديد راه tendance بزاف شباب. الجلابه جبلية تاني راها توفرت عاود من جديد ب les couleurs تاني جدد. كاين هذا الروبا، هذه top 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 بزاف. هذه خدمناها في القطيفه في المشتى، عاود دروك خدمناها في ال tissu هذا تاع الصيف، شباب بزاف. بابيون لبسه فيها top، les couleurs شابين بزاف. عندنا هادو تاع 100,000 راهم دخلوا les couleurs تاني، كاين des produits جدد تاني عاودوا دخلوا les couleurs كاع. الكابي راه توفرت. مرحبا بكم، نوروكم bien détaillé. Bon، نروحوا لهادي. هاد البدعية جديدة اللي دخلت تجيب الشبوبه هنا كما قلنا بال poche Louis Vuitton، فيه هنا وهنا demi satin demi crêpe، ولا اروع في اللبسه. نحط لكم les photos تاعها من بعد. فيها les couleurs top، تجي هذا تجيب les tailles ماشي standard، فيها من ال M ل deux XL وجبليه تقدر تلبس ثاني à l'aise تحب grandes tailles. Les couleurs فيها شابين بزاف، هذيك les couleurs كي دايرين ما شاء الله. موديل جديد شباب بزاف. Tissu هنايا كي تجي ما ضلكش هنا، تشوفه قدامك، عندك صومو كي داير قوة ما شاء الله، الله يبارك. بدعي وفي التالي ثاني تجي كاع ساتان، في l'avant تجي demi هكا demi satin demi، وفي الميطا les couleurs اللي فيها فن تحفة، الله يبارك ما شاء الله. Les couleurs اللي دخلوا فيها عندك الموتار رياضة. تمتعوا معنا في الموديل هذا، عاودوا اللي فوق قلنا هاد jaune moutarde روعة top top top. موديل شباب في البدعية هذه اللي دخلت دروك بالشبوبة هنايا، tissu ولا اروع، les couleurs top. زيد les couleurs تاعها كاع. هذه راها disponible في بني خالد en face لل supérette بالمقران. Numéro تاعنا 0780 52 16 97، ورانا في بني centre-ville en face قانون. Numéro تاعنا 0780 18 53. Saumon فيها normalement 3 saumons، فيها هذا ال clair وال foncé و plus foncé خاصي normalement. صافي حليتهم، خلي البال. ال couleurs تاعها روعه ما شاء الله، modèle classe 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 بزاف. سومه تاعها شابه. عندك ال vert، دوك نحطو لكم تاني، دوك نوريكم تاني جلابه اللي دخلت. عندنا جلابه تاني تاع 200 دخلت موديل جديد. عندنا بداية تاع 100,000 تاني، دوك نوريكم شا فيها. كاينه ال jaune، شنو صح حليتها زين صح. ال bleu تاني، ال bleu هادي tellement شابه بزاف كثرنا لكم فيها parce que bleu شابه بزاف. الجلابه هادي اللي ما لحقوش عليها الخطرة اللي فاتت وراهم موصيين، راها ولات دخلت. هادي تجي demi satin demi crêpe، وتجي في ال manches هنايا تاني demi demi بال capuche تاعها، تجي قصيرة تجي à cheville. فيها les couleurs top ب les tailles تلبس جبلية. عندك ال vert هادي، ال vert هادي déjà داوها بصحتهم وراحتهم وراهم كوموندين عليها déjà. دخلوا les couleurs تاع الخطرة اللي فاتوا، عاودوا دخلوا واحد اخرين ثاني جدد. عندك الموف، مازال كاين les modèles شابين، دوك نفوتوكم غير بالعقل. الموطار. فوطار تاني top. هادي ب les tailles، بصح شو تلبس XL، تلبس ال M، M تلبس، غير شغل غير ما بيناتهمش différence. هادي راه disponible centre-ville، هي ما تعاود توجد في بني خالد. هذا modèle classe classe بزاف تاع الجلابه، déjà حطيناه ما شاء الله، عاود ولا توفر اليوم. ال bleu الله يسلمك من الكون. رانا في centre-ville، رانا في بني صاف centre-ville، ماري مازيلا. عندك ال noir، noir ما شاء marron، هذه marron. centre-ville en face القماين، وفي بني خالد en face السيكارات بالمقرة. نخليها نخليها روح حل حل. كاين اختي les modèles تاع 100 mille وطلع في البداية، راه كاين عندنا les modèles تاع 100 mille، وعندنا تاع 150، عندنا تاع 100 mille تاني شابين بزاف. كاين تاني خطره اللي فات حطينا تاع 100 mille بزاف، وكاين تاني اليوم شوية. دوك نوريكم شحال راه كاين. المهم تاع زيد نروحو للجديد تاني. ها جديد papillon بال élastique هنايا، تاني هنا بال élastique، les boutons هنايا وبالحزام تاعها تحت بال volant. هادي الله يبارك ما شاء الله شابه بزاف، بدعية ولا اروع. les couleurs تاعها، les couleurs كاع شابين. زيد عندك les couleurs كي دايرين ما شاء الله. صحيح خليهم يتحكموا. essentiel هادو راهم ملبوسين عندنا، لابسينهم les mannequins normalement، ودوك نحطوهم parce que هذا موديل خدمناه déjà في القطيفه تاني، دار ضجه الله يبارك. عاود دروك تخدم هذا كنا نقارعو فيه كاع من رمضان، لا غار درنا شوية retard. توفر اليوم. كاين ال vert هذا وكاين هذا، وتجيب les tailles، توفر حتى اليوم، وان شاء الله غادي يزيد. على بالي بلي la quantité اللي دخلت اليوم كمية ما شاء الله، بصح tellement modèle شباب نعاودو نخدموه parce que modèle شباب بزاف، والسومه تاعه شابه. دار 200 mille، 200 الف موديل تاع بابيون 200 mille. في القطيفه كان عندنا 250، ومن بعد ولات شوية في السومه تاعه 220، وفي هذا راه prix تاع 200 mille، 2000 دينار. disponible في بني خالد و centre-ville. ال numéro تاعنا 07 80 52 97، centre-ville 07 80 52 18 53. Le bleu roi، les couleurs كاع top. دوك نوريك اختي تاع 100 mille متخلفين. طالي خويا راهم هذا noir، noir تاني سيري الله يبارك. الغوج واش نروح صح، نروحو لهادي تاع 100 mille بعد ما نروحو للاخرين. les robes ها نخليهم في التالي، نخليهم في التالي. كاينه اوروبا هادي تاني شاب tissu، هادي برد الحال نيشان، ما كانش زعاقه هادي في ال tissu، ما كان لا شربت لي لا دارت لي لا والو. tissu شباب، في اللبسه top، ما تشرب ما والو. موديل شباب بزاف، يجينا بلاستيك. عندك موديل كي داير ما شاء الله، يجي فيه les couleurs تاعه. كاين موديل هذا ال motif، les couleurs تاعه هما. المهم في اللبسه top بزاف، les couleurs غير ما يتبدلو، ال motif غير هو، les couleurs يتبدلو. Normalement standard، standard هي standard، standard. كاين deuxième motif هذا، عندك هنا كيجي داير robe top، هذه ثاني شابه بزاف الله يبارك. هادو les prix تاعهم دارو 180، 180. عندك موديل هذا motif هذا، المهم les couleurs تاعه هاكا ما يبانوش، يبان موديل شباب بزاف. هذا ثاني هذا 180، وراه ال couleurs تاعه فيه ال bleu وفيه ال noir وفيه الغوج وفيه هذا ال vert. عاود هذا 180. دوك غادي نبقاو نهودو ال prix غير بالعقل. دوك نروحو تاع 150، تاع 150 عندك كي تجي دايرة هادي في اللبسه ثاني تاعها top، جيب le bouton هنا باللاستيك تاني هنايا. هذا موديل شباب، هذا تاع 150، موديل شباب ما شاء الله. les couleurs تاعه و les motifs رجعنا عليكم. Voilà plastique، موديل شباب هذا بزاف تاني، الله يبارك فيه. les motifs و les couleurs غير كيما هكا يتبدلو. هذا 250. عندنا موديل تاع 200، صح. نروح الاخر من بعد موديل تاع 200. عندنا kabyle، خليها لتالي، kabyle تاني دوك نوريها لكم. عندنا هذا تاع 1000 دينار، تاع 100000. هذا موديل الخطرة اللي فات ما على بالي بلي بزاف ما لحقوش عليه. المهم راه دخل دوك اليوم، كمية دخلت ما شاء الله، و les couleurs ثاني top. هذا دار 100000، هذا دار 100000 في ال tissu ال glacé. كاين هذا وكاين هذا. هذا راكو عاقلين باللي خدمناه ما شاء الله، مشانا غاية في ال tissu تاع في رمضان، مشانا غاية، بعناه ب 190، ومن بعد دخلناه السمانه اللي فات ب 140، ودروك جبناه في ال tissu هذا نبدل في ال glacé بالشبوبه في les côtés toujours. هذا 100000. عندنا موديل هذا وهذا même tissu و les motifs يتبدلوا، داروا 100000. هادو les deux modèles. ورينا les couleurs تاعهم، فيهم les couleurs ما شاء الله. moutarde وجي taille standard، les couleurs فيهم كاع شابين. فيها هاد ال vert، هذا motif شباب بزاف، prix تاعه ثاني شباب، تاع 100000، 100000. كاين noir، هادي راه disponible ثاني في بني خالد، disponible في بني خالد centre. grenat les couleurs تاع الخطرة اللي فاتت normalement كاع راهم حاضرين، وزدنا عليهم شوية تاع les couleurs اخرين. هذا دار 100000، tissu glacé شباب بزاف. نروحو لل deuxième. مازال باقي فيها ال rose ثاني تاع باقي فيها grenat زيت moutarde noir حسب نعاود هذا motif. هذا deuxième motif تاع 100000، ها هو هذا rose bleu، ها هو ال bleu تاع 100000. زيد هذيك راها في ياك فيك مدام يسلمك. خوتي les modèles دخلوا اليوم ما شاء الله من tissu، هناك الله هنايا tissu عالمي ما يشرب. ما كاين des modèles اللي كاين فيهم شك، نقول لك يا ودي هذاك مدام يشرب، ماذا بك كبري شوية la taille. بصح كاين كيما ال produit هذا ولا هذا باينين زعما بلا واحد ما يعرفش كاع يقول لك اودي ما تشربش. essentiel هذا راه فيه بزاف les couleurs. لا كاين des produits اللي الناس داو منهم وعاودوهم، وكيما نقولوا عندنا garantie فيهم. نروحوا لل kabyle. kabyle هاهي دخلت تاع 150 mille، هذه décolletée تاع 140 ما دخلتش اليوم، دخلت هذه تاع 140 تاع 150. خلي les couleurs تاعها، خلي les couleurs تاعها كاع تاع الطريفة تعاود توفرو. وكاين كيما ال bleu، هاي bleu اللي الطريفة حطيناها في la photo. كاين bleu nuit وكاين bleu، هاي كاين trois bleus، كاين bleu ciel وكاين هذا bleu roi. Parfois série ما تجيش فيها دوك باش تخرج لك حبه bleu، الناس كاع تبغي bleu، خصك تجيب 40 série. هذا exemple كاينه اللي كانت موصيه على ال jaune، وين ال jaune راها دخلت ثاني، دخلت quantité ال jaune اللي كانت باغية زوج jaune. الا كي تشوفي ال live غدوه ان شاء الله مرحبا بك، راه كاين راها دخلت jaune، راه كاينه quantité كي باغية زوج كيف كيف راه كاينه. كاين blanc cassé وكاينه ال blanc، ها ال blanc cassé هذا موديل تاع kabyle شباب بزاف. هذا دار 500 150 بالحزام تاعه. وريني عاود ال blanc، كاين différence entre ال blanc cassé وال blanc. هذا دار 150 mille. ها voilà الحزام تاعه، موديل شباب، اللبسه تاعه شابه. les couleurs vert، noir، jaune، ال jaune هاك، ال noir عاود صح، ال blanc cassé ثاني. المهم les couleurs اللي شابين رانا essayينا باش ندوبليهم، راه كاين les séries ثاني. هادي disponible دروك ثاني في بني خالدو centre-ville. هادي تاع 150، كاين تاع 100، كاين تاع 100 ثاني ما زدناش. كاين هادي تاع 100 ثاني تاع شابه، tissu فيها شباب. كاين هادي وكاين هادي. هادي عندك كي تجي في لاحه في اللبسه. هادي تاع 100 دينار، هادي تاع 100. كاينه ثاني هادي فيها les motifs يتبدلوا. حلي حلي كيما حلي ال noir. فين هادي essentiel تجي simple. حلي ال noir. كاين هذا ال vert، motif واحد اخر. voilà حط لكم les photos تاعهم ثاني. هادو راهم ملبوسين ثاني باين معايا. essentiel tissu، هادي tissu هبال، تجي تعرف la qualité كي هذا ال motif الزوج، même si ال modèle مبدل. هنايا عندك هذا فيه كي جنيحات هنايا، والاخر جاي ديكور لتحت جاي évasé. Les couleurs هما le motif، فيه deux motifs، quatre motifs. كاين des produits تاع، كاين تاع ميماتنا. هذه كنتو وصيتونا بزاف عليها، راها دخلت عاود ثاني. خليت شوفوا هذه تاع 200 mille تاع لي جي 3 تعرفوها، هذه غنية عن التعريف. هذه tissu تاعها ثاني ما يشربش. هذه l'importation، toujours ناكد لكم على هذا ال produit هذا تاع صوانو. هذا tellement شباب، l'importation صادير حاجة garantie. les couleurs تاعها top. هذا تاع الحاجة تاع ميماتنا تاع 200 mille، فيه من M ل 2 XL. كاين ثاني اللي كانوا موصيني على normalement كنت موصي على 2 XL، كنا هذه غير 2 XL راه دخلت. المهم في 2 XL دخلوا من M حتى 2 XL. هاي لا كاينه، كي تبغي تجي مرحبا بها. غدوه سلعه راها محطوطة في المحلات في زوج. كاين ثاني عام جلابه تاع 200 mille، دخلت جلابه unie نوريكم كي دايرة تاع 200 mille، ماشي كيما تاع خالي فات، موديل جديد، جوهره جديدة دارت 200 mille. هيا لا هادي شوالا ما دخلش quantité، هي ما تعاود تدخل. هيا لا عندك كي تجي دايرة imposté هنا بالجوهره، tissu تاعها شباب، فيها les couleurs. عندك تجيب العقيدات هنايا، tissu تاعها روعه. هادي prix تاعها 2000 دينار، 200. هادي راه disponible في centre-ville، يا مات ان شاء الله تولي تدخل في بني خالد. وراه عندنا تاع 200 mille الاخرى simple. كاينه ثاني هذيك ال imprimé تاع فتان ثاني شابه essentiel، هادي تاع 200. سمحوا لنا درنا لكم retard شوية باش حطينا ال live، لا غالب ما دخلناش بكري. هذا شوية السلعة اللي حطينا ال live الاول تاع les draps، راهم disponibles في المحلات في زوج، وسلعه تاع اليوم تاني الاغلبية راه disponible في المحلات في زوج. مرحبا بكم، ان شاء الله تكون عجبتكم السلعة تاع اليوم. حاجة نقولوها لكم زعما الا بغيتو هكا partagونا فيديو باش يلحق الناس اللي ما شافتش الفيديو، اللي ما تعرفش المحلات. ناكد لكم على الموديل هذا بلي شباب بزاف، هذا شباب بزاف ومانيش عارف يتعاود ما يتعاودش، الله اعلم. المهم هذه صح كاينه وتولي تدخل، بصح هذا ما على باليش. l'essentiel modèle classe، تبغي la classe هذا هو، و prix تاعها شباب. كاين هذه opaque شابه ثاني. مرحبا بكم، السلام عليكم.